السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بيكم في يوم جديد، وإن شاء الله يكون النهاردة يوم علينا وعليكم سعيد. النهاردة أنا مش هتكلم على حاجة في النباتات. النهاردة أنا هتكلم على حاجة طبعا خاصة بالنباتات وخاصة بالشغل الزراعة يعني. قناتنا زي ما انتم عارفين ان هي بتتكلمش غير على كل شغلها في الزراعة. النهارده الصبح كان في مشكله في المسطح الاخضر اللي هي الجنينه النجيله يعني. طيب عايزين نحدد ايه المشكله دلوقتي. المشكله الحاليه دلوقتي ان في محبس من محابس الري شغال دايركت. طيب المحبس اللي شغال دايركت ده شغال دايركت ميه على طول، يعني هو كل ما النمره بتفتح وتقفل بيبتدي يشتغل دايركت. تعالى نتكلم شرح احسن على الطبيعه علشان تبقى انتوا فاهمين احنا بنتكلم في ايه. طيب ده المحبس الكهربائي يا جماعه اللي انا بتكلم عنه. المحبس الكهربائي ده معمول انه ياخد اوامر من وحده التحكم اللي بتديله اوامر يفتح ويقفل. هو مسؤول ان هو بيفتح مثلا على مثلا يعني 20 سبرينجلر اللي هم الرشاشات اللي بتطلع من تحت الارض، بترش الميه وترجع تديله امر تاني بعد ما ياخد الوقت بتاعه اللي هم الخمس دقايق او الاربع دقايق او الدقيقتين زي ما انت عامل له الوقت بتاعه التايمر. بيطلع الرشاشات تسقي وترجع تقفل، هو يرجع يقفل تاني، بياخد الخمس دقايق بتوعه يرجع يقفل، تروح نازله الرشاشات وبعد كده النمره اللي بعد منه بتيجي تفتح. طيب معنى ان هو شغال دايركت على طول على كل المحابس، على كل ما محبس بيفتح ده شغال على طول، النمره دي شغاله على طول، معنى كده ان المحبس ده فيه مشكله. المشكله فين؟ المشكله في الغالب بتبقى في السولينويد اللي بيستقبل وبيقفل ويفتح من وحده التحكم. يعني الجسم ده جسم ثابت، ده ثابت. اللي بيفتح ويتحكم في المحبس نفسه وبيفتح ويقفل هو السولينويد اللي هو ده. شايفين ده الجزء ده السولينويد. طبعا المحبس ده جديد مش مستخدم قبل كده. تمام. طيب ايه مشكله لو احنا سيبناه لما يفضل شغال على طول؟ ايه المشكله يعني؟ لا طبعا، لما بيفضل شغال على طول بيعمل لك مشكلتين او ثلاثه. المشكله الاولانيه انه بيقلل كميه ضغط الفريشر بتاع الموتور او الترومبه اللي بتدي ضغط ميه علشان تغطي المسطح كله مظبوط. الرشات تطلع تغطي المسطح مظبوط، لان هي كل محبس بيبقى مسؤول عن عدد رشاشات معين، بيبقى معمول حسب الجدول او الخطه اللي محطوطه للمحطه اللي انت عاملها في البيت او في الجنينه. انت كل محطه ليها خطه. الموتور ضغطه قد ايه، الفريشر بتاعه، الميه اللي خارجه، حجم الميه، حجم عدد الرشاشات، عدد المحابس اللي عندك، ده كله بيترتب عليه. بتعملها بيظبطها لك المهندس او مهندس الري اللي بيجي بيعملها على المساحه وعلى حجم الموتور وحجم الميه اللي بتطلع وحجم الفريشر. كل دي بتبقى ليها حسبه بيحسبها مهندس الري. طيب عم احمد انت كل الرغي ده ليه؟ الرغي ده كله في الاخر عشان اقول لك ان المحبس ده مسؤول لو انت سبته مفتوح على طول ما غيرتوش او ما عالجتش المشكله، هيعمل لك مشكله في المسطح الاخضر كله، انه هيقلل لك الفريشر على كل الاماكن. تاني حاجه هيقلل لك كميه الميه، هيستهلك كميه ميه اكبر. يعني لو انت عامل تانك مثلا 1000 لتر، لو انت بتستخدم نصه مثلا، لا هيستخدم كله. وممكن كمان يقلل معاك في نمر كمان في اخر المحطه او في اخر الجدول بتاعك، هتلاقي في مناطق ما شربتش ميه اصلا، لان هو كده انت استهلكت ضعف الميه اللي خارجه. لو خارجه المحبس واحد بتطلع لمحبسين، فالرشاشات طالما ده مفتوح هيفتح معاك كل الرشاشات التانية، هيفتح معاها فيبتدي يستهلك ميه اكتر. طيب دي المشكله الثانيه. المشكله الثالثه ان هيقلل لك زي ما قلنا الفريشر والميه، وهيستهلك كهرباء اكتر، وهيستهلك ضغط الفريشر الموتور اكتر، وهيعمل لك مشاكل كتيره قوي. تمام. طيب يبقى احنا كده خلاص عرفنا مشاكله لما بيبوظ المحبس او السولينويد. يبقى احنا عرفنا ان المشكله فين؟ هنا في السولينويد ده. السولينويد ده كده معناه انه باظ، ان هو كده فاتح على طول او قافل على طول، ده معناه ان هو خرب باظ يعني، فلازم يتغير. طيب هنغيره ازاي؟
ده المحبس كامل. خلينا نتكلم. دي غرفة المحبس يا جماعة اللي المفروض احنا فيها العطل، وهنيجي نفتحها دلوقتي. طبعا بتبقى مقفولة زي ما انتم شايفينها كده علشان ما ينزلش مية، ما تنزلش اي حيوان ممكن ينزل يستخبى جوه يتكهرب يعمل لك مشكلة. فبنفتح من اتجاه الفتحة اللي انتم شايفينها دي، بنبتدي نفتح كده اهو زي ما انتم شايفين المحبس تحت. طيب المحبس اللي عندنا ده فيه محبسين، واحد يدوي اللي هو ده زي ما انتم شايفين، والمحبس الكهرباء اللي هو ده. المحبس ده يا جماعة 2 انش 2 بوصة. يعني انت كل محبس وليه، يعني كل شبكة وليها حجم. انت عندك مثلا الشبكة بتاعتك 2 بوصة، عندك بوصة ونص، عندك بوصة، بيبقى حسب ما انت مركب شبكتك. فلما بتروح للمحل او المكان الشركة اللي انت بتاخد منها دي، طبعا ده الريم بيرد، المحبس الريم بيرد. اما بتروح تشتري ما بتجيبش المحبس كله على بعضه، انت بتشتري الجزء اللي هو السولينويد الخربان بس البايظ اللي هو ده اللي فوق ده. هو دلوقتي في وضع الاوف مانيوال، يعني في وضع مقفول مانيوال. هنا هتلاقي فيه علامتين كده الحمر، هتلاقي سهمين كده، واحد الاتجاه ده كده معناه اغلاق مانيوال، والناحيه التانية العكس اللي هو فتح مانيوال. طبعا احنا اما بيبقى مقفول على وضع القفل عشان هو بيفتح اوتوماتيك من اللوحه، هي اللي بتديله اوامر التشغيل ان هو يفتح من جوه اوتوماتيك. لكن هو في الوضع الطبيعي مقفول مغلق، لازم يبقى مغلق. والمحبس ده لازمته ان انت بتيجي تقفل، انا بتيجي تعمل اي صيانه، اي تنظيف، اي مشكله حصل مشكله في المحبس ده، بتقفل ده عشان الشبكه عندك الميه ما تطلعش من المحبس مكان ما انت فاتح يعني، او مكان ما انت بتعمل صيانه. طيب هتروح بقى للمحل تقول له انا عايز سولينويد، هيسالك يقول لك عايز سولينويد ايه؟ هتقول له انا عايز سولينويد الشركه اللي انت مش شغال معاها، اذا كانت هنتر او اذا كانت ريم بيرد. طيب ريم بيرد بتقول له انا عايز سولينويد ريم بيرد 2 بوصه. تمام، انت شغال بال2 بوصه، بيديك كيس زي كده زي ما انتم شايفين اهو جواه كتالوج، وجواه انا طبعا فاتحه القطعه الرئيسيه اللي هي السولينويد اللي هي دي اهي زي ما انتم شايفين اهي. دي طبعا بتبقى راكبه كده، دي بتبقى راكبه هنا كده، تمام، زي ما هي راكبه تحت في المحبس تحت بالوضع ده كده. بتفك طبعا انت ده، وبتفك السلك ده الفردتين دول، تمام. طيب معاه ايه تاني؟ الكيس في قلبيه، ايه تاني؟ الكيس في قلبيه زي ما قلنا الكتالوج والقمعين دولك في قلبيهم الشمع، لان الوضع اللي معمول تحت ده غلط. الطبيعي ما يبقاش بالمنظر ده كده، مش معمول بسلوتيب. وضع السلوتيب ده غلط، وضع ان هو مقفول بسلوتيب ده وضع غلط. لازم يبقى، هوريك ازاي بتتعمل دلوقتي. طبعا انا هشيل السلوتيب القديم ده، لان السلوتيب ده بيحصل ايه؟ بيحصل ان بعد مع الوقت والرطوبه العاليه والميه بتترستر، بيعمل لها ترسيب وبتملح، وبتبتدي تعمل فصلان وتشتغل وتقفل وتشتغل وتقفل. ده مش صح كده ان انت تحط سلوتيب. هو بعت لك دول علشان دول اللي هم القمعين دولك في قلبيهم شمع، ودولك اللي هم البنزين دول بيتركبوا هنا كده في دي كده، وبتقفل كده واحدة اهي، والتانية في دي كده، وبتلف يمين عشان تربطهم على السلك، وبعد كده بتركب القمع. تمام. طيب خلاص عرفنا ايه اللي جاي مع الكيس. جاي لك كتالوج اهو، وجاي لك القطعتين دول، وجاي لك القمعين دول، وجاي لك السولينويد اللي انت هتغيره. طيب هنفك السولينويد ازاي؟ بتفك انت طبعا الكهرباء خالص، السلكين البيض دول بتشيلهم، ده وده بتوع السولينويد اللي هم هنا دول، بتفكهم منين؟ من السلكين اللي جايين بتوع الايه، بتوع الشبكه اللي هم الاثنين السود والاحمر اللي هو ده. بتفك السلكين
خلاص. وبعد كده بتيجي هنا، خلاص انت فكيت السلكين اللي هم تحت دول. بعد كده بتشيل دي فوق، البلاستيكيه دي بتشيلها، في واحده زيها تحت بتشيلها خالص. وبعد كده تبتدي تفك المحبس. انت شلت البلاستيكيه اللي هي دي خلاص، بتبتدي تفك المحبس السولنويد كده اهو، بيطلع معاك من تحت، وبتبتدي تغيره، تركب الجديد اللي انت جايبه بايه، اللي احنا جايبينه من الشركه او من المحل المختص لادوات الزراعه. اوكي خلاص، قفلت كويس مظبوط. بعد ما بتقفل كويس بتركب البلاستيكيه بتاعتك الاول قبل ما تقفل السلوك. بتركب البلاستيكيه في الوضع اللي كانت هي عليه، اللي هو ده. شايفين هنا في الحته دي في لوك، في قفل، بتيجي نازل كده خلاص اهي، ركبت مكانها خلاص. وبعد كده بتروح موصل السلكتين دول زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده بتركب القطع اللي جايه في قلب الكيس، اللي هي بتركبها كده اهي، تمام. بعد كده بتفتح ده القمع اهو، شايفينه يا جماعه؟ القمع ده جاي جواه فيه شحم، تمام. بعد كده بتيجي عامل ايه؟ بتيجي مدخل ده كده اهو جوه القمع كده، بعد كده بتيجي عاوج السلوك كده، تمام. بعد كده بتروح قافل عليها اهو بالوضع ده كده. شفتوها؟ تاني هنعملها في التانية. هتيجي دي ليها بنز هنا في الجنب كده، بتفتح اهو. بعد كده بتركب على دي للاخر. بعد كده بتيجي مميل السلك على اليمين، وتيجي قافل عليها من دي خلاص اهي. يبقى دول حافظوا على الشحم ده، بيمنع دخول اي رطوبه، اي حاجه تبوظ لك الدنيا، وفي نفس الوقت بيحافظ عليها، ما يخليهاش تصدي، ما يخليهاش تكهرب، حاجات كتير قوي. هي الشركه مش عاملاهم هباء، مش بعتهم لك كده وخلاص يعني، تمام. موضوع السولوتيب ده غلط. طيب خلاص خلصنا كده. بتيجي عامل انت زي ما قلنا، بتيجي عامل لازم يبقى الوضع ده كده. المحبس بعد خلاص قفلت ركبت الكهرباء وتمام التمام، بيبقى المحبس بتاعك على الوضع ده الاوف اهو. بص لو انتوا خدتوا بالكم هنا هتلاقي في سهم اتجاهه كده، الاتجاه ده كده اوف كده، قفل كده، فتح مانوال. لو انت حبيت في حاجه عايز اقول لكم عليها كمان، اول ما بتيجي لو عندك عطل في السولنويد او في المحبس الكهرباء، ممكن تيجي تعمل ايه، تجربه مانوال، عشان لو هو معلق في مشكله في حاجه، بتيجي فاتح كده وتشغل النمره بتاعتك دي مانوال على اللوحه. وبعد كده بعد ما بتشغلها شويه مثلا دقيقتين مانوال، بتيجي قافل تاني وبتشغل اوتوماتيك. ممكن تكون معلقه وتشتغل، يعني ممكن تكون معلقه وتشتغل. لما انت بتفتح كده، هو في كمان سهمين هنا اهم، في واحد هنا اهو وواحد هنا اهو، اون واوف كده. اون كده الاتجاه ده، اوف يعني انت كده قافل. فهو انت كده قافل مانوال، وبتفتح هي لما بتيجي يوصل لها كهرباء بتفتح اوتوماتيك. خلاص، يا رب تكون المعلومه وصلتكم. واللي ما اشتركش في القناه عندنا يشترك، اللي اول مره يشوف الفيديو يشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان يجيله كل جديد. ويا رب ما اكونش طولت عليكم. ولو في اي تعليقات، في اي اسئله، يا ريت تبعتوها لنا على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.